السلام عليكم. أيهما أفضل استثمار شقة في التجمع الخامس ولا أرض؟ بصوا يا جماعة، أنا كنت شرحت فيديو على الموضوع دوت ووصلت للآخر لكده بلورة موضوع كده، أرجو إن أنتوا تبقوا فاهمينه علشان خاطر اللي بيقدم على استثمار شقة أو بيقدم على استثمار في أرض بهدف الاستثمار. إحنا مش بنتكلم دلوقتي بهدف الشراء والاحتياج، إحنا بنتكلم بهدف الاستثمار. أنا كنت شايف زمان في 21 إنه استثمار الأرض أفضل، ودخلت في تجربة وشرحتها في فيديو سريعا كده، التجربة ديت أثبتت إن أنا في نفس الوقت دوت سنة 22 اشتريت شقة، فجيت في 24 فوجئت إن استثماري في الأرض ما كسبنيش واستثماري في الشقة هو اللي كسبني. طب عايزين نعرف الموضوع دوت، هل ده معناها إن استثمار الشقق أفضل من استثمار الأراضي؟ لا. وهل ده معناها إن استثمار الأراضي أفضل من استثمار الشقق؟ برضه لا. الموضوع بيترتب عليه معايير واضحة لازم نكون حاطينها في حساباتنا علشان خاطر نبقى عارفين قرارنا هيكون عامل ازاي. في حالات الاستقرار والثبات السعري وعدم تغير الأسعار أو تذبذب الدولار وما إلى ذلك بيبقى استثمار الأرض أفضل، لأن في الحالة ديت أنت بتبقى حاسب حسبتك الأرض بكام والمباني والإنشاءات بكام، وبالتالي هتبيع الشقق ومن هنا هتقدر تكون عندك مكسب أنت حاطه لنفسك، فكده استثمار الأرض هيبقى أفضل. بالمناسبة أنا بتكلم عن استثمار الأرض لو حولته لشقق. طب هل استثمار الأرض لو ما حولتوش لشقق بيبقى أكسب مع الاستقرار؟ لأ. استثمار الأرض لو ما حولتوش لشقق بيبقى أكسب مع عدم الاستقرار، يعني طول ما الدنيا بتعلى طول ما الأرض بتعلى. في الحالة ديت أنت لو ما فيش استقرار هتكسب كأرض فقط بدون ما تعمل لها تطوير، لو في استقرار هتكسب لو عملت تطوير مش هتكسب كأرض فقط. فهمتوا دي؟ وضحت كده؟ طيب، عشان أتلافى الأزمة أو المشكلة اللي أنا لو عملت تطوير وحصل عدم استقرار، وأقدر أضمن إن أنا يبقى عندي استثمار جيد أو استقرار، والكلام ده موجه للشركات أو للمقاولين أو للناس اللي عايزين يشتروا قطعة أرض وتبقى دي حتى حياتهم وبعد كده يبيعوا فيها شقق وياخدوا فيها شقق. في الحالة ديت ما بيعش الشقق كلها وأنا لسه بعمل الشغل تحت الإنشاء أو لسه ما طلعتش رخصة أو ما بلاش. أبدأ أبيع لما كنت طلعت الرخصة وخدت إجراء المباني والإنشاءات، أو في أسوأ سيناريو أبيع نص العقار واستنى وأنا ببني بالفعل عشان خاطر تكون الدنيا واضحة معايا وعارف التكلفة الحقيقية اللي أنا بشتغل فيها، أبيع النص التاني بحيث إن أنا أبقى عوضت لو في عندي أي خسارة. دي الحالة اللي تخليك تخرج من ريسك الخسارة في حالة عدم الاستقرار في التطوير العقاري. بالنسبة للشقق، الشقق لو في استقرار، الاستقرار بقى والدنيا ما بتزيدش واسعار الشقق واسعار وسعر المواد الخام ثابت وسعر الدولار ثابت والكلام ده، لا، الزياده في الاسعار مش بتبقى كبيره بالنسبه للشقق، بتبقى مستقره، ولو زادت بتزيد من 8 ل 10% سنويا اللي هو معدل التضخم الطبيعي ليها. وبالتالي طول ما في استقرار في الاسعار واستقرار في سعر الدولار يفضل في ثبات في أسعار الشقق، ويبقى في شراء واحتياج حقيقي للناس اللي عايزة تشتري، وبالتالي مش هيبقى في زيادات كتيرة، فالناس هتبدأ تشتري احتياجاتها. الناس هتبدأ تشتري احتياجاتها، ودايما بيبقى السوق في توازن في الوقت ده أكتر عشان الناس تبقى حاسبة حساباتها، خصوصا لو بتشتري تحت الإنشاء. الناس بتبقى بتاخد مرتبات، طبعا بقى المصريين عاملين في مصر مرتباتهم ما بتزيدش بزيادات كبيرة زي الخارجيين. المصريين عاملين في الخارج بتزيد عشان فرق العملة اوتوماتيك، حتى لو بياخدوا مرتب ثابت هو بيزيد عشان فرق العملة، وبالتالي بتبقى فرصة المصريين عاملين في مصر قليلة في الشراء ويتظلموا في النقطة دي. لكن لو في استقرار بيبقى الموضوع متوازن بالنسبة لهم ويقدروا يشتروا ويقدروا يثبتوا أمورهم. طيب امتى سعر الشقق بيزيد بشكل مبالغ فيه ويبقى في استثمار كبير فيها؟ لما يكون في عدم استقرار وثبات في سعر أو قيمة الجنيه. دي معادلات كده تبص تلاقيها عكس بعض، أنا حبيت أشرحها بشكل بسيط ومفصل علشان خاطر أنتوا تبقوا فاهمين وتبقوا أساتذة في السوق زي ما بيقولوا، تبقوا عارفين الدنيا بتمشي إزاي. احنا دلوقتي في وضع في استقرار بقى له قد إيه، الدنيا ثابتة، الأسعار كذا، يبقى الشقق إيه ظروفها كذا أو كذا، طب الأراضي إيه ظروفها كذا أو كذا، طب التطوير كذا. فاسمع الفيديو وعيده أكتر من مرة
بحيث إن أنت تبقى فاهم بالظبط الدنيا بتزيد إمتى وبتقل إمتى، بتثبت إمتى، وبيحصل لها زي ما بيقولوا كده صيام إمتى، اللي هو العقار يمرض ولا يمرض. كل الكلام دوت أنا حاولت أشرحه لكم في الفيديو دوت بحيث إن أنتوا تفهمينه بطريقة مبسطة. ودايما بقول لكم كل عام وانتم بخير، رمضان كريم، لا تنسوا الدعاء على أخي عبد الله بالرحمة والمغفرة. واللي محتاج مني أي معلومة تخص الشقق أو الأراضي أو العقود أو الآلات القانونية أو الاتجاهات أو المواقع أو اللوكيشن أو التميز أو الشركة أو ارجع لي. محتاجني بنفسي أكون معاك في العقود، أهلا وسهلا أكون معاك بنفسي، ده أوبشن جديد. محتاج بس نصيحة على الواتساب بدون أي مقابل، حتى لو مراجعة عقود برضه مفيش أي مشكلة، بعملها من 2018 وهفضل مكمل فيها إن شاء الله. ربنا يعيني ونفضل مكملين مع بعض. كل عام وأنتم بخير، دايما بصحة وسعادة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.